يعني انا من الساعة 3 هلا 5، ساعتين ما وقفت حكي. لا، وانا back to back meetings، كل meeting ماما حطت لي fruits، كنت عم بعمل اجتماع بالبيت Zoom meetings، ويلا نازله اكل نازله هيدا. بدي اقول لكم شيء على شخصيتي بال pregnancy. قبل كنت، قبل ما اكون pregnant، كنت شوي يعني اذا بدي احكي الشغلة فكر فيها 20 مرة قبل ما احكيها، اذا شيء انه مش انه بيجرح، بس شيء tough هيك. هلا ما عندي فلتر. قبل كنت حتى فلتر واحد للساني، هلا zero filter. يعني هلا كان عندي اجتماع، بهدلتها للمرة بطريقة مرتبه، عرفتوا؟ ما بقى عندي فلتر، ما بقى عندي فلتر. اللي شيء اللي بيطلع على راسي بقوله دغري بوجهك، بوجهك دغري. ما بعرف، بصير عندكم جرأة تحكوا شيء ما كنتوا تحكوه، خلص صرتوا جريئين، عرفتوا؟ لا، هلا خبطوا فلتين. ايه، هلكت قد ما حكيت، بس بدي اخبركم شيء، انه عم بشتغل على brand، يعني حتقولوا لي يومي chapeau bas، يعني حتقولوا لي، حترفعوا لي القبعة هيك، قد مني انا ما شاء الله علي، قد مني creative، قد مني بحب القصص خارج هيك الطبيعة يعني. لا لا، هيدي ال brand حتعشقوها، حتعشقوها، حتقولوا لي يوم. ما قايله لحدا بعد، عم بشتغل عليها على السكات صار لي شي 9 اشهر. يعني منيحة لإلي كمان؟ ايه، حتحبيها كمان. شي wow. إن شاء الله. شي يا wow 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 wow. ان شاء الله ما شاء اصلا الله. بس تشوفوا هيدي ال brand مستحيل تتوقعوا انه it's Arabic brand or ولا انه حدا عربي behind it، عرفتوا؟ Very international standard، very يعني شيء another level، sorry، another level. فعلا في شيء هيك اسمه نفسية حامل. عن جد طلعت، عن جد اللي بيكونوا pregnant ما تاخذوا على حكيهم، لانه خلص عندهم بتبقى نفسية و mentality totally different. حلو لبقى ساعتي مع التيشيرت. يعني انا هلا my mentality، ويا ريت ضل معي هيدي الشخصية مكفيه، ما ارجع كيف لا. ما كنت. لا ماما، خليكي كيف كنت. لا لا، عبالي تكفي معي، لا. لا لا، ما زبطت. ليه يا سوسو؟ ما زبطت امي. ما عجبتك شخصيتي الجديدة؟ لا لا لا، خليك على شخصيتي الطيبة القلب. ليه هلا انا ماني طيبة قلبي؟ لا مجنونة بس يا امي. لا، ماني مجنونة، بالعكس انا اروق وحدة كنت ب my pregnancy. ايه، ما شاء الله، ايه عن جد. شو لا بلا اروق. في قصص تزعجني طبيعي، هول يعني كل انسان بيزعجوه قصص، بس انه كثير رايقة. ما شاء الله، عن جد عم بمزح. انه عن جد كثير رايقة يعني. عم بمزح. بس ملتهية بالشغل وكثير مركزة على شغلي. بس انا بس كنت pregnant بحس انه هلا مصروفي زاد، بدي اشتغل اكثر، لانه انا بعرف حالي، لانه انه انا لحالي كنت اشتري قصص. okay، هلا عندي بدي اشتري لشخصين، عرفتوا؟